بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد. عمر الإمام المهدي عليه السلام حال حكمه. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: إني لأرجو ألا تذهب الأيام والليالي حتى يبعث الله منا أهل البيت غلاما شابا حدثا فتى لم تلبسه الفتن ولم يلبسها، يقيم أمر هذه الأمة كما فتح الله هذا الأمر بنا، فأرجو أن يختمه الله بنا. قيل: أعجزت عنه شيوخكم ترجوه لشبابكم؟ قال: إن الله عز وجل يفعل ما يشاء. الحديث له ألفاظ متعددة، وهو عند الداني في السنن الواردة في الفتن، وابن أبي شيبة في مصنفه، وأحمد بن حنبل في فضائل الصحابة، ونعيم بن حماد في الفتن. وصف ابن عباس الإمام المهدي بأربع صفات: أنه شاب، وأنه غلام، وأنه حدث، وأنه فتى. وهذه ألفاظ كلها تدل وتدور على حداثة العمر وصغر السن. وجاء عن علي عليه السلام في صفة الإمام المهدي أنه شاب، كما في عقد الدرر للشافعي السلمي. ومرحلة الشباب تبتدئ من البلوغ إلى سن 30. لكن وصف ابن عباس للإمام المهدي بأنه حدث يدل على أنه في بداية الشباب وأوله، وليس في مكتمله. قال ابن الأثير: وحداثة السن كناية عن الشباب وأول العمر. وعلى هذا فإن عمر المهدي سيكون على قول ابن عباس في 15 من عمره، أو 16 من عمره، أو 17 من عمره، أو تزيد قليلا. ولو استحضرنا طبيعة المهمة التي يقوم بها الإمام المهدي، يملأ الأرض قسطا وعدلا بعدما ملئت جورا وظلما بالحكم الجبري، فهي مهمة صعبة تحتاج إلى عمق الخبرة وكثرة التجربة. ومن كان عمره 15 سنة ونحو ذلك يصعب عليه أن يضطلع بهذه المهمة. وقد قال الإمام النووي في حديث صفة الخوارج بأنهم حدثاء الأسنان سفهاء الأحلام، كما أخرجه البخاري ومسلم. قال النووي: يستفاد من الحديث أن التثبت وقوة البصيرة تكون عند كمال السن وكثرة التجارب وقوة العقل. انتهى كلامه رحمه الله. ولذا بعث النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سن 40، وإدارة الخلافة وتصريف الملك حتى تمتلئ الأرض قسطا وعدلا ليست على نحو ما جرى من أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه من قيادة جيش في معركة. هذا من وجه. والوجه الآخر أن هناك روايات تخالف القول أنه شاب حدث. منها: قيل: يا رسول الله، من إمام الناس يومئذ؟ قال: من ولدي 40 سنة، أخرجه الطبراني في الكبير. وقال علي: يلي المهدي أمر الناس 30 أو 40 سنة، أخرجه نعيم بن حماد. وقال عبد الله بن الحارث: يخرج المهدي وهو ابن 40 سنة، أخرجه نعيم. وقال كعب: المهدي ابن 1 أو 52 سنة، أخرجه نعيم بن حماد. وقول ابن عباس أن المهدي يكون شابا صغير السن حديث العمر، فذاك فهمه رضي الله تعالى عنه، وليس هو بمعصوم، كما أن فيه تركا لبقية الآثار. والأفضل هو الجمع بين الأقوال بدلا من إلغاء بعضها، والجمع بينهما ممكن كالآتي: أن الغلام والشاب كما يطلق على صغير السن يطلق أيضا على صاحب القوة والفتوة ولو كان كبير السن، كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم في صفة المسيح الدجال أنه شاب قطط. شاب قطط أي شديد جعودة الشعر، والحديث في صحيح مسلم. فوصف النبي صلى الله عليه وآله وسلم الدجال بأنه شاب، مع أنه من المعمرين، لكن صفة الشباب التي فيه إشارة إلى قوته. وكذا الغلام،
تطلق على الصغير والكبير. قال الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى: ولفظ الغلام يطلق على الكبير والصغير. قالت ليلى الأخيلية في مدح الحجاج: شفاها من الداء العضال الذي بها غلام إذا هز القناة سقاها. وقال الإمام علي عليه السلام: أنا الغلام القرشي المؤتمن أبو حسين فاعلمن والحسن. أنا الغلام القرشي المؤتمن أبو حسين فاعلمن والحسن. وقال الأزهري: سمعت العرب يقولون للمولود غلام، وسمعتهم يقولون للكهل غلام. انتهى كلام الشوكاني من السيد الجرار. إذن فقد يكون ابن عباس فهم من لفظة شاب حداثة السن، وليس المراد منها إلا القوة. قد يكون وصف الإمام المهدي عليه السلام بأنه غلام وأنه شاب هو من جنس وصف النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأنه شاب وأنه غلام، وقد جاوز رسول الله 50 من عمره، فقد وصفت الروايات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بأنه غلام وهو في سن 50. وكذلك وصف النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأنه شاب وكان حينها في سن 53. أما وصف رسول الله بأنه غلام ففي حادثة الإسراء والمعراج قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ثم انطلقنا حتى انتهينا إلى السماء السادسة، فأتينا على موسى عليه السلام فسلمت عليه، فقال: مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. فلما جاوزته بكى، فنودي: ما يبكيك؟ قال: ربي هذا غلام، بين قوسين، هذا غلام بعثته بعدي يدخل من أمته الجنة أكثر مما يدخل من أمتي. أخرجه البخاري ومسلم. فهذا الحديث وصف النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأنه غلام، مع أن عمره الشريف يومها 50 سنة. فليلة الإسراء والمعراج كانت في السنة 10 من النبوة على ما اختاره العلامة المنصور فوري رحمه الله. وأما وصف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بأنه شاب فجاء في حديث الهجرة إلى المدينة ما يلي. قال أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: أقبل نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى المدينة، يعني في سنة الهجرة، وهو مردف أبا بكر، وأبو بكر شيخ يعرف لكثرة تجارته، ونبي الله صلى الله عليه وآله وسلم شاب لا يعرف، ونبي الله صلى الله عليه وآله وسلم شاب لا يعرف. أخرجه البخاري. فوصف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بأنه شاب وكان عمره يومها 53 سنة، لأنه بعث وعمره 40 سنة ومكث في مكة 13 سنة، ثم هاجر للمدينة المنورة فكان عمره يومها 53 سنة، ومع ذلك وصف بأنه شاب. قال ابن حجر معلقا على الحديثين على وصف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بأنه غلام وأنه شاب: قال الخطابي: العرب تسمي الرجل المستجمع السن غلاما ما دامت فيه بقية من القوة. قال ابن حجر معلقا: ويظهر لي أن موسى عليه السلام أشار إلى ما أنعم الله به على نبينا عليهما الصلاة والسلام من استمرار القوة في الكهولية، وإلى أن دخل في سن الشيخوخة ولم يدخل على بدنه هرم ولا اعترى قوته نقص، حتى إن الناس في قدومه المدينة لما رأوه مردفا أبا بكر أطلقوا عليه اسم الشاب وعلى أبي بكر اسم الشيخ، مع كونه صلى الله عليه وآله وسلم في العمر أسن من أبي بكر. انتهى كلام ابن حجر رحمه الله في فتح الباري. وإذا كان الإمام المهدي عليه السلام يوافق رسول الله في اسمه واسم أبيه واسم أمه وكنيته وفي أشياء كثيرة، فقد يوافق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في عمره وقت البيعة أيضا. فرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بويع له في بيعة العقبة الأولى
وعمره 52 سنة. ثم حصلت البيعة الثانية، بيعة العقبة الثانية، وعمره 53 سنة. فهل يبايع للإمام المهدي عليه السلام وعمره قد تجاوز 50 كما حصل لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعد أن جاوز 50؟ الأيام كفيلة بإثبات ذلك أو نفيه، وإن غدا لناظره قريب.